دونك مديرة مركز أفا سنتر لعلاج مرضى الألزهايمر. أنا الاختصاص نتاعي هو طب الشيخوخة والألزهايمر بالتحديد. يعني الاختصاص نتاعي عملته في أمريكا، وتوا عندي سو سبيسياليتي نحضر فيها في سوربون في فرنسا. كيف جات فكرة السنتر؟ هو جاتنا الفكرة الحقيقة على سويت دان اكزيكوتيف ام بي اي عملته في ما بين تونس وأمريكا. دونك أنا يعني بيرسونيلمون عزيزي توفى، يعني جدي توفى بالألزهايمر، يعني كنا وفما يعني كنا العائلة كلها مانيش فاهمين كيفاش يصير. والحقيقة التطور نتاع المرض نتاعو صار بسرعة كبيرة، معناها في 8 شهور توفى وما فهمناش، العائلة الكل لاتي معناها ان بو بيردو. كي في البروجي الفام دو بروجي نتاعنا، دونك احنا 8 من الناس، 4 من تونس و4 من امريكا، وكلنا عندنا شكون ان بارون عنده لا مالادي دالزهايمر. دونك قلنا علاش ما نعملوش حاجه يعني بروجي يعتني بالمرضى هذوما و ميم طون معنا بالعائلات نتاعهم. وفي البروجي هذايا كنت انا الوحيده يعني طبيبه، والناس الكل كانوا يعني دي بانكي ولا دي فينانسيي ولا. دونك وسيتي دون كادر دان بروجي. مشيت بعد لأمريكا، اختصيت في المجال هذا، يعني كانت مؤمنه بيها على الاخر البروجي. ومشيت لأمريكا، عملت الاختصاص هذايا ورجعت وقلت لازم يعني. كنت نشتغل في فرنسا، انا يعني كنت شفت زون افريك ماينوريون تاع ملتي ناسيونال. معناها انت عملت سنتر هذا خدرتي بروجي دو فان ديتود و ميم طون عندك شكون؟ وعندي شكون يعني، وما فهمناش علاش، وقلنا علاش ما نعملوش حاجه هكا في تونس. ان بروجي بيلوت تعمل في تونس، دونك بالتعاون مع تونس وامريكا، وجو لي لانسي في تونس. دونك توا براتيكمون العام الخامس نتاعو البروجي هذايا. دونك يعني شوي كيفاش تصير الحكايه؟ يجيو العباد يكونوا عندهم سي دياغنوستيك معناها عندهم سو، ولا يجيو يعديو عندك؟ اي هو حالتي، اما يكون فما طبيب الاعصاب ولا طبيب الشيخوخه، يعني من الزملاء نتاعي هو اللي يبعث لي المريض نتاعو، وانا المرضى يجيو يعني وحدهم يمشي يعملوا كونسلطاسيون ميموار اي ليفالواسيون جيرياتريك. دونك هذايا يجيو، دونك سويت على ليفالواسيون هذايا اما نقوموا بالتشخيص كان ما عندوش تشخيص نتاع المرض، ولا نقولوا راه ما عندوش الالزهايمر، والا ونقوموا بال يعني لو بروجي دو في. دونك نتاع الوليد هذايا نقبلوه عندنا في السونتر هوني، يعني بصفه معناها تومبورير، بصفه والا معناها ايبرجمون توتال، والا نقبلوه يعني في لاكوي دو جور، يعني يجي المريض ويجي الصباح ويروح العشيه. معناها هذوما. تصور ثم مشكله مع لي بارون تاع المرضى باش يقبلوا، يخلي سورتو كي بدك تخلي على طول. صحيح، هو المرض هذايا يعني في دنيا دو المرضى، يعني كي واحد بوه يمرض بيه ولا امه ما عادش يحب ما يتخيلوش اللي هو بدا يفقد في الذاكره، وبدا يفقد، ما عادش يعرفوا، ما عادش يعقلوا. دونك يدني معناها ما يقبلوش بسيكولوجيكمون، اي سون تري افيكتي، معناها سا افيكت برشا العائله. دونك ما يقبلش كي بوه مريض ولا يعني. كونت اون انونس لو دياغنوستيك صعيب برشا، ودايوغ لانونس لو دياغنوستيك نقعدوا فيها دي سيونس باش نفهموا للعائله اللي معناها شنو المرض هذا، كيفاش يتطور وكل شيء، باش ينجموا يفهموا. هو من الاول ما يقبلوش الحقيقه. فما يقول لك لا ما نحبش نجيب امي ولا بابا نحطه في مركز. هو هوني ناكد اللي هو هذا مركز سبيسياليزي، دونك الوحيد سبيسياليزي دونك مالادي دالزهايمر. امراض الشيخوخه ولا لا مالادي؟ لا مالادي دالزهايمر هكا هو سي لا سبيسياليتي. معناها شنو الصعوبات اللي تنجم تلقاهم؟ صعوبات مع المرضى، صعوبات مع البيرسونيل يتعبوا. هذه حاجه اللي قلت عليها وديما نمشي نحكي عليها حتى في او نيفو دي مينيستير وكل، خاطر المرض هذايا صعيب برشا. البيرسونيل ما ينجموش يقعدوا برشا يعني يشتغلوا خاطر يتعبوا. جو كومبرون معناها لا مالادي لي لو سورتو كو لي مالادي اللي يجونا سورتو عندهم دي تروبل دو كومبورتمون، معناها يبداو اغريسيف ولا يضربوا ولا ما يحبوش، ولا عندهم لوبوزيسيون ما يحبوش يداوشوا ولا ما يحبوش ياكلوا، ما يحبوش ياخذوا الادويه نتاعهم. دونك هذوما كلهم يخليو اللي معناها لي زيدون فاميليو ناتوريل هذوكم ما ينجموش، ولو بيرسونيل معناها يشد روحه حتى
تصير البيرن اوت معناها يتعب برشا. هذوما لي صعوبات الكثيره. صعوبات اخرى صعوبات فينانسيير معناها المالادي مكلفه معناها على العائله مكلفه علينا احنا على البريزون شارج معناها مكلفه معناها تتكلف. والله هي تتكلف معناها احنا معناها ليفالواسيون سولون ليفالواسيون نتاعنا المريض سولون لوتونومي نتاعو سولون سكيل دي تروب دي كومبورتمون والى من 100 دينار فما فوق يعني لاكاي دو جور دونك تتكلف يعني تصور عباد معينه. اي هو فما عباد بهي الحقيقه معناها عباد كي اون لي مويان بوتيتر مي اون برون شارج زاد لي مالاد اللي ما عندهمش لي مويان زاد que ce soit d'une manière gratuite ولا نعملوا معناها اون سورت اللي اون في ليفالواسيون ولا لو سويفي نتاعهم معناها يقعدوا يمشيو يجيو زاد هذوما اللي ما نجموش يبداو انتيغري في السونتر. شنو تعملوا ليزاكتيفيتي بالضبط؟ هو توا معناها لي ريكومونداسيون تاع اوروبيين ولا امريكان فما تريتمون ميديكال معناها ميديكامونتو وفما تريتمون نون ميديكامونتو فما لي ثيرابي نون ميديكامونتو. لي ثيرابي هذوما متكونين من العلاج بالموسيقى العلاج باللار l'art thérapie la musicothérapie فما لي زابيلي دو ريمينيسونس معناها نعاودو نستعملوا الصور ونعاودو نذكروهم بالماضي نتاعهم بور لي ستاد ديبيوتون موديري ا موديري سيفير وفما معناها فما جارديناج ثيرابيوتيك فما لا كويزين فما لا كومونيكاسيون فما لا ستيمولاسيون فما مرضى يجيو pour la stimulation cognitive معناها نعملوا دي زيكزارسيس هكاكا احنا نخليو المرض ما يزيدش يقدم ولا يلي رالونتي ما اون بو لو رالونتير. وحاجه اخرى اون فا تريتي لي تروب دي كومبورتمون ما يبراش المرض مالوغوزمون هو المرض ما يبراش هو سيتي مالادي كي با ايفولوي تمشي وتقدم وتزيد معناها والمريض في المراحل الاخرى يفقد لوتونومي نتاعو يفقد لوتونومي ويفقد ومشاكل تصير في اللغه تصير تروب دي كومبورتمون تصير تهيؤات تصير برشا حاجات يعني تكون الريبركسيون اللي هو معناها ضره هو والعائله نتاعو يعني الكل. عندك حاجه؟ والله نشكركم على الاهتمام تاعكم بالموضوع هذا اللي هو كيتوش معناها اون بريوريتي لا فامي تونيزيان وتعرف انت بوتيتر فو لوغي تحكيو عليه في البلاتو اللي براتيكمون اون فامي سور دو عندها المرض هذايا اكثر من 60,000 حاله في تونس. دونك ماذا بينا نضافوا الجهود الكل كسوا البوبليك والبريفي والكل باش نجموا نعالجوا كوم يلفو لا مالادي هذه. Merci. Merci à vous.